سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز الي بيان. مرحبا بكم في فيديو جديده في القناه. دونك فيديو ديال اليوم غادي نبارطاجي معكم يعني شي حاجه لي سبيسيال. المهم بالنسبه للبنات اللي غيقولوا لي لا فيديو فيها الهضره بزاف، راه غادي تكون فيها الهضره بزاف جو بونس، مي بور اون بون كوز. مهم انا دابا كنبان لكم ضحكه وفرحانه حيتاش ضروري خصني نبين لكم واحد الطاقه دي ايجابيه. مي لو سوجي هو دراري صغار، يعني كاع لي مامون عندهم هذا المشكل. كنلقاه حتى في لي كومونتير كيقول لك الوليدات فلاش ديال يانيس كيمشيو كيبقاو يجبدوا، كيمشيو لحاجه الخطر، كيمشيو بريزات، كيمشيو للماعن ديال الكوزينه. المهم انا فيكسيت كلشي، يعني ما بقى عند يانيس فين يمشي، مي كيمشي ليه البريزات ديال الضو. يعني لي كابل ضروري كيكون شي رالونج خصو يمشي، واخا كنكون طافتيه كيبقى داك لو ريسك. تيمشي لداكشي ديال الزاج. مهم يعني ما كيبغيوش يلعبوا بلي جوي ديالهم، وكتبقاو نهار كله نتوما تابعينهم يعني كتوصلوا واحد الوقيته كتحسوا براسكم بلي راه كاو، ما كتبقاوش عندكم الجهد. ولو هادشي اللي كيوقع ليا انا. بالنسبه للبنات اللي متابعيني في انستغرام كانوا حضروا النهار اللي صورت لكم فيه داك الروتين ديال المدرسه. في الليل كنت فاش وصلت هنايا في الباركينغ كنت سخفت في الباركينغ. اوغوزمون حدانا لا كلينيك ومشيت لا كلينيك. مهم درت دوزت عند الميدسان تما لي زورجونس، وقالت لي بلي هادشي كله سي دو على فاتيك وانني ما كنرتاحش بزاف. سي فغي عارفه راسي ما كنرتاحش، ولكن لو فيت انني كنبقى تابعه يانيس كنحس براسي كنت ستريسه بزاف. بون منين جيت بقيت كنقلب يعني كيفاش نتعاملوا مع الدراري الصغار وهادشي كله، ولقيت بلي كيديروا دي فورماسيون ديال لا ديسيبلين بوزيتيف، كتكون ما بين لو بارون و لونفون، كيفاش تعامل معاه، كيفاش خاصك تعامل معاه هو معصب، كيفاش لي بيبي خاصك تعامل معاهم. مهم سوا ادوليسون سوا دراري صغار سوا كبار. وبقيت كنقلب هكا ولقيت بلي كيداروا دي زاتولي هنايا. دوكو قلت علاش لا ما نديرش نجرب هاد ليكسبيريونس ونبارطاجي معكم لا في ديالي عليها، و ان ميم طون يعني تستافدوا معايا. وبالنسبه للبنات اللي انتريسي وباغيين حتى هما يديروها علاش لا، نخلي لكم النيميرو تليفون في لا باغ دانفو، ونخلي لكم لا باج فيسبوك وانستغرام. هاد لا فورماسيون كديرها واحد الكوتش اللي معروفه كتبان في ميد راديو جو بونس. مهم كتبان في الراديو كتهضر على التعامل مع الدراري الصغار وزعما الي كومبيتونط. وقلت علاش لا ما نجربش هاد ليكسبيريونس هادي ونبارطاجيها معكم. دوكو انا غدا ان شاء الله الصباح غادي نمشي، و الا قدرت بيان سور نصور تما، واخا انا جو سو سور كو الناس ما غيبغونيش نصورهم، مي غنحاول نصور لكم هكا الكوتش كتهضر. سينو هانتوما معايا ان شاء الله غدا، وغدوزو معايا لا جورني وشوفوا من بعد ملي نخرج شنو غادي ندير. وهادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم باش غدا عاوتاني تكملوا معايا، وكنقول لكم تصبحوا على خير و ادوما ان شاء الله. بون نوي. صباح الخير لي في، جيسبر كو فوز الي بيان. دونك صباح هذا دونك كيف ما كنت قلت لكم البارح، اليوم عندي لا فورماسيون ديال لا ديسيبلين بوزيتيف بارون انفون. غادي نمشي ندير اون فورماسيون كيفاش كتعامل لي بارون مع لي زانفون ديالهم. وهاد لا فورماسيون هادي كتكون سيرتيفيانت، كتاخذوا ان سيرتيفيكا بلي راه كتعرفوا تعاملوا مع وليداتكم، بلي راه فوزيت فورمي انكم تقادوا لو كومبورتمون ديالكم معاهم. بون انا يلا غادي ندخل وغادي نصور لكم هكا لقطات الا قديت. اي سينو فاش نخرج نهضر لكم زعما كيسكو جي ابري، و المهم نعاود لكم اون ديتاي داكشي اللي كاين، ونتلاقاو من بعد. توتالير Ok, bah on voit ça. Et la fois d'après, ça fait que l'étiquette. C'est-à-dire qu'on va remplacer par des choses positives pour pouvoir enlever l'étiquette négative. Ça prend avec un gros sourire. Ça prend référence. Ça prend avec un sourire. C'est ça, avec un grand sourire. Avec un dire, et là j'ai crié. Oui, parce que je vais être plutôt de dire j'ai crié là, alors que c'est plutôt. C'est la même chose que les Avec autres. Les questions et théorie, le côté pragmatique ou le côté pratique de la chose. C'est quoi le côté pratique? C'est comment faire. Ok, on a compris tout ça. Maintenant, comment faire en pratique? Comment faire à la maison? Comment faire en classe? Comment faire... Voilà, c'est le côté pratique. Et bien, ils ont conféré ce côté pratique qu'on retrouve sous forme d'ateliers de formation, comme
لي في دونك كيف ما كتشوفوا ساليت لا فورماسيون ورجعت للدار. رجعت باش نهضر لكم هكا شنو اون جينيرال شنو استفدت. المهم بيان سور خرجت بكري، دزنا الكارفور، مشيت انا ويانيس وماما الكارفور، تقديت شي حاجه ودخلت للدار وقلت نبرك ندير لكم ان بوتي ديبريف على شنو داير كيفاش دازت لا فورماسيون. صراحه دازت في اجواء اللي زوينه بزاف. زعما البنات اللي عندهم الوقت اولا انتريسي باش يمشيو يديروها كنقول لكم زعما غير فونسي. نورمالمون لا فورماسيون ما كدارش على اون سول سيونس، مي كدار على 3 سيونس، يعني كاين هاد السبت غادي ندير جوج سبوتات اخرين، وكتاخذوا واحد اون اتيستاسيون دو بريزونس في يعني في هاد لا فورماسيون هادي. بالنسبه لا فورماسيون كتستافدوا شحال من حاجه، كيفاش تعاملوا مع ولادكم في ديفيرون تاج، كيفاش خاصكم تعاملوا في دي سيتوياسيون اللي مثلا هما معصبين اولا نتوما معصبين، كيفاش تحكموا في لي زيموسيون ديالكم. المهم بزاف الحوايج اللي كتجبدوهم في هاد لا ديسيبلين بوزيتيف. فاش كتجيو تشوفوا كتلقاو ان هذيك لا فورماسيون ماشي كتعلمكم كيفاش تعاملوا غير مع اولادكم، مي بلوطو باش تعلموا مع كيفاش تعاملوا مع الناس اخرين. بون انا راه كنشوف يانيس ها هو عرفتو مشى كيرون الدنيا. يانيس اجا ماما اش هاك ها هو ماما يلا اش. دونك كيف ما قلت لكم دازت لا فورماسيون صراحه زوينه، ومازال غادي نكملوا بيان سور. وفي الاخر ندير لكم هكا ان بوتي ريزومي على كيفاش داز كلشي. سمحوا لي على الصح راه يانيس راه بارك كيجبد في لي ديودورا. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للانتريسو بري ديال لا فورماسيون. الوغ لا فورماسيون انديفيدويل يعني الا بغيتو تمشيو بوحدكم دايره 2500. لا يانيس لا 2500 لا بيرسون، ولا كنتو لو كوبل المراه وراجلها تدار ب 4000 ديرهم. دونك كيف ما قلت لكم راه فيها 3 سيونس، كتاخذوا فيها واحد لو بوكان، ومهم يعني كدوز لا فورماسيون في اجواء اللي زوينين بزاف. فوالا هادشي اللي كاين. غير سمحوا لي على الصداع راه هي نسم مقربل الدنيا. دونك فوالا لي في كيف ما قلت لكم لا فورماسيون دازت في اجواء اللي زوينه بزاف. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني على لو بري ديال لا فورماسيون، الوغ بور لا بيرسون كديروها 2500 درهم، لو كوبل كتبقى ب 4000 درهم. فيها بيان سور 3 جور دو فورماسيون يعني 3 سبوتة. لا فورماسيون فيها بدينا مع 9 وسالينا حتى لجوج. فوالا هادشي اللي كاين. المهم كدوز في زعما في واحد الجو اللي زوين بزاف. كنستافدوا من بعضياتنا، كيكونوا دي مامون اللي كيشاركوا، كل وحده كتشارك كيفاش كتعامل مع اولادها، كيفاش كتكوريجي الغلط ديالها. المهم هادشي اللي كاين. بون انا دابا كيف ما قلت لكم يلاه دخلت للدار راه باقا بحوايجي. غادي نوض نرد الثقه ديالي جبت من الكارفور، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم. بزاف البنات كانوا كيقولوا لي كيفاش شنو التقدير ديال لا سيمين وهذا. المهم قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم داكشي اللي كناخذ في لا سيمين. ومهم ما نكثرش عليكم هضره، يلاه ندوزو للكوزينه. يلا اتو تعالى. فوالا لي في غادي نوريكم هكا التقدير ديال لا سيمين. هنايا خديت البنان، هو اللي خديت في البيسات حيت الشيء الاخر باقي كاين هو اللي هنا فيه اكثر. هنا المهم هذه الخضره كاين هنا الفلفله. خص كناخذوا هذا اللي كيكون بيو وكيكون منقي، ديكو هذا غير كتغسلوه وكتصوبوا به لا صالاد. صراحه براتيك وكيكون نقي يعني كيكون 100% نقي، غير كتعاودوا تشلوه وكتصوبوا به لا صالاد. خديت لا كريم فريش هذه باش نصوب بها لا صوص بلونش ديال لي بيني. هذا ديالي انا واسامه. خديت البطاطا وهذا الماء هذا حتى هو جديد بغيت نجربه، ولكن مالوغوزمون صدق او دو طابل يعني ماشي مينيرالي، ماشي او مينيرال. المناضه اللي فيها شي وحده مفرقعه هنا كاينه مناضه. لي لانجات ديال يانيس. خديت هاد الصوصيس هذا اللي فيه لي زيبيس، فيه بزاف ديال لي زيبيس.
هذا دقتو صراحه تما وكيجي جلديد صراحه وبغيت نجربو. خديت لا داند و لي بروشيت وفخيضات ديال الدجاج باش نديرهم في الفران. خديت هاد الفرomاج غودا راه ديجا هضرت لكم عليه في الفيديو اللي قبل. و دانون ديال يانيس. هذا هو دانات اللي قلت لكم كناخذ اليانيس. دونك هذا ديال الدراري الصغار وزوين. دونك هنا باقا غير باكي ديال هذا ديال يانيس لي لانجيت. المهم هادو من القرنيشات لي شيت. هاني ماما هاني خديت الخبز. صراحه الخبز ديال المرجان كيبقى كنسخنوه واحد 2 جور اولا حتى 3 جور كيبقى مزيان. هنا الزيت مبقاش عندي. خديت ميروندينا. صراحه انا اللي كنفطر بميروندينا. كورنفليكس هادو اللي كناخدو هنا. سيريلاك اليانيس. و هادو لقيت اوفر دايرين لا خديتي جوج لو 3ème غراتوي. هنا الروز ويلي راه غتزلق. بون طون. المهم كيف ما قلت لكم كناخذ تقديه ديال لا سيمين وعاود كل جمعه اولا كل سبت كنمشيو ناخذوا تقديه اخرى. المهم على حسب ما يقدنا. خديت لي جو المايس و هاد لاصوص ديال البيتزا ديال العيشه. هنايا هاد لو كور دو بانيل و صافي هادشي اللي خديت لي مهم. هنا خديت صابون. خديت اجي ماما اجي. خديت نسكافيه. عندك و صافي. هنايا خديت داما ديال السمن هادي ديال يانيس. المهم هادو لي بسكوت ديال يانيس. وهذا بيرسيل خديته باش نجربو نشوف كيفاش غادي يجي هكا مكرم يعني نطيب به مكرم. دونك فوالا هذه هي التقديه ديال لا سيمين ديالنا. كيف ما شفتوا ما كناخذوش خضره بزاف حيت حنا كناكلو بلوس البطاطا وكنقليو كثر يعني ما كنطيبوش المرقه ما كناكلوهاش. فوالا هادشي اللي كاين. غوليفي دونك فوالا شتوني قبيله بحوايجي. دابا لبست البيجامه ديالي. دونك فاش وريتكم التقديه رجعت داكشي على خاطري. ما بغيتش نخلي لا كاميرا هكا كنبقى مبرطه مع يانيس. دونك مشيت لبست يعني درت له لا طواليط ديالو. شربتو الدواء ديالو حيتاش ضربو البرد وعنده بزاف ديال الدوايات يلا خرجهم ليه البيدياتر. دوكو لبستو وصوبت ليه الفلوكون دافوان ديك الوصفه اللي ديجا كنت وريتكم. الحمد لله اليوم عاد باش كلا مزيان كلاها وشرب حليبه ديالو ناس. و لبست انا لي بيجامه ديالي. المهم انا دخلت الكوزينه ولكن راه ما غنوريكمش اشنو غادي ندير. جي ديسيدي انني ندير غير الصوصيص اللي وريتكم غادي نقليه وغادي نقلي معاه شويه ديال الفريت وغادي ندير سالاد. يعني هذا هو العشاء ديالنا ماشي شي حاجه اللي خصني نبارطاجي معكم الوصفه ديالها او شي حاجه. وسمحوا لي البنات على الصداع ديال لا ماشين حيتاش كنصب الحوايج كيف ما كتعرفوا كندخل معطله يلاه الليل عاد باش كتبداو ديروا الشغال كاملين. دونك فوالا غادي نصاوب العشاء ونمشي نبرك بعدا نرتاح واحد شويه حيت قلت لكم كنتعشاو معطلين. دونك فوالا هادشي اللي كاين. جيسبر تكون عجباتكم لا فيديو. ما بغيتش بارطاجي معكم وصفه وداك تخربق حيتاش اصلا لو بوت ديال هاد لا فيديو انني نبارطاجي معكم ليكسبيريونس ديالي اللي صراحه جو سوي ساتيسفيت منها وكتحسوا بواحد واخا غير شي حاجه بسيطه كتحسوا بان لو مورال تبدل.
Donc voilà, هادشي اللي كاين. J'espère que عجبتكم la vidéo. Je vous donne rendez-vous في فيديو ما جاي ان شاء الله. و je vous fais de gros bisous. تصبحوا على خير. السلام عليكم.